كان بأصفهان رجل يقال له عبد الرحمن، وكان شيعيا. قيل له: ما السبب الذي أوجب عليك بإمامة علي النقي دون غيره من أهل الزمان؟ قال: شاهدت ما أوجب علي، وذلك لأني كنت رجلا فقيرا وكان لي لسان وجرأة، فاخرجني أهل أصفهان سنة من السنين مع قوم آخرين إلى باب المتوكل متظلمين، فكنا بباب المتوكل يوما إذ خرج الأمر بإحضار علي بن محمد بن الرضا عليه السلام، فقلت لبعض من حضر: من هذا الرجل الذي قد أمر بإحضاره؟ فقيل: هذا رجل علوي تقول الرافضة بإمامته. ثم قال: ويقدر أن المتوكل يحضره للقتل؟ فقلت: لا أبرح من ها هنا حتى أنظر إلى هذا الرجل. أي رجل هو؟ قال: فأقبل راكبا على فرس، وقد قام الناس يمنة الطريق ويسرتها صفين ينظرون إليه، فلما رأيته وقع حبه في قلبي، فجعلت أدعو في نفسي بأن يدفع الله عنه شر المتوكل. فأقبل يسير بين الناس وهو ينظر إلى عرف دابته، لا ينظر يمنى ولا يسرى، وأنا دائم الدعاء. فلما صار إلي أقبل بوجهه إلي وقال: استجاب الله دعاءك وطول عمرك وكثر مالك وولدك. قال: فارتعدت ووقعت بين أصحابي، فسألوني وهم يقولون: ما شأنك؟ فقلت: خير، ولم أخبر بذلك. فانصرفنا بعد ذلك إلى أصفهان، ففتح الله علي وجوها من المال، حتى أنا اليوم أغلق بابي على ما قيمته 1000 درهم سوى مالي خارج داري، ورزقت 10 من الأولاد، وقد بلغت الآن من عمري 72 سنة، وأنا أقول بإمامة الرجل الذي علم ما في قلبي، واستجاب الله دعاءه في ولي.